السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي الرندا مع فاتين. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هذا الدرس هذا غنعلمكم كيفاش تخدموا هاد الزواقه هذه اللي شفتوها معايا في الصوره. كتجي مخدومة بجوج الالوان على طول بياسه وبطريقة مختلفه. دابا اذا عجبكم الفيديو اليوم ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم واللايكات، وتشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وخليكم مع الفيديو باش تتعلموا طريقه الخدمة هاد الزواقه هذه. نبداو بسم الله على بركة الله. غنحتاجو في الدرس هذا جوج الالوان من حرير يكون مبروم على ثلاثة الشعرات، وغنخدمو باليبره رقم 5. وهاد الزواقه هذه اللي غنخدمو اليوم كتطلع على 4 الغريزات. انا هنا قمت بالبناء هاد 4 الغريزات، نتوما عاود قوموا بالبناء ديالهم وتبعوا معايا الطريقة ديال الخدمة. دابا عندي هاد 4 الغريزات غنرجع فيهم. دابا غنضرب في الثوب، وهنا هاد الغريزة هادي اللي عملتها دابا في الثوب غنبدا نحسب منها 4 صفوفه براندا حسبيه. هاد جوج الغريزات هادو اللي عندي ما نحسبهمش حيت بحال ما كاينينش. وهاد الغريزة هادي نبدا نحسب منها الصف الاولي اللي غنخدم به راندا حسبيه. من غرزة في الثوب ونرجع نعاود في هاد 4 الغريزات. نعمل غرزة في الثوب. دابا هاد الغريزة هادي عاود نحسب بها الصف الثاني. من غرزة في الثوب ونرجع في هاد الغريزات. نعمل غرزة في الثوب. عاود دابا بهاد الغريزة هادي غنحسب الصف الثالث. من غرزة في الثوب عاود هاد الغرزة هادي نحسب بها الصف الرابع. من غرزة في الثوب ونرجع في هاد الغريزات. دابا كيف كتشوفوا خدمت هنا 4 الصفوفه، 1 2 3 4، وهنا 1 2 3 4. هاد جوج السفليين ما كنحسبش منهم. صافي هاد الحرير هذا غنوقفو هنايا، غنزولو هيدا من الابره ونجيب حرير اخر من لون مغاير. ها هو جبت لون مغاير، غنخدم على غنعمل غرزه في الثوب هيدا ونخدم على هاد الحرير هذا اللي وقفته هنايا هيدا. نخدم عليه بهذه الطريقة هذه. من بعد غنجيو نحسب من هاد الغريزات اللي كيكونوا ملصقين في الثوب، من هنا 1 2 3 4، ندخل الابره هنايا ونخرجها في اللي مغرطه هيدا، نخرجها هيدا في اللي مغرطه. من بعد غنبدا نحبك غنرد الحرير هيدا من الجهة ديالي، ونبدا دابا كنحبك. غنجيب هاد الابره وهنا غنجي هذا الراس ديال الابره فين كيكون عندي مدخل الحرير، وندخل الابره هنايا في هاد الخويط هذا، ونبدا كنحبك الحبكة الاولى حتى كنعمر هاد الخويط كامل. الحبيكه الثانية، ها 3، ها 4، 5، ها 6، ها 6 الحبيكات. من بعد ما حبكت هاد 6 الحبيكات غنجي لهاد الغريزات هادو اللي عندي هنايا ونضرب فيهم ب4 بيهم، ها 1، ها 2، ها 3، ها 4، ونعمل غرزه في الثوب. عاود نرجع في هاد 4 الغريزات، ونعمل غرزه في الثوب. كنخدم على هاد الحرير هذا، كنخدم عليه كتشوف، ونضرب في الغرزه الاولى. من بعد عاد نجي ونحسب من هاد الغريزات هادو، هيا 1 2 3 4، وندخل الابره هنا ونخرجها اللي بغرطه. هيدا ونجبد بهذا الشكل. من بعد نطلع الحرير هيدا من فوق. دابا عاود نجي نحبك، نهبط الحرير هيدا لتحت، ونجي لهاد الرويس هذا ديال الابره اللي كيكون عندي مدخل فيه الحرير، وندخلو في هاد الخويط هذا اللي عندي هنايا، ونبدا نحبك عليه تنعمرو. ها 1، ها 2، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6. هنحبك تعاود 6 الحبيكات. من بعد ما عمرت هاد الخويط هذا عاود غنضرب دابا في 3 الغريزات من موراها، 1، ها 2، ها 3، ونعمل غرزه في الثوب. ونرجع عاود في هاد الغريزات ب4، 1، ها 2، ها 3، ها 4. دابا هاد الحرير غنخليه هيدا لتحت، هيدا هاد الكريمة غنخبروها هيدا لتحت، ونبدا نضرب في الثوب. هيدا ونطلع في الغرزه الاولى والثانية. نجي دابا عاود نحسب 4 ديال الغريزات من الجهة السفليه، 1 2 3 4، وندخل الابره هنايا ونخرجها في اللي بغرطه هيدا، كنخرجها هيدا. هاد الحرير كنطلعو من فوق. وعاد كنهبطو هيدا بهذا الشكل، وكنجي عاود نجيب الابره وكنرد هيدا الراس ديالها اللي كيدخل فيه الحرير هو الجهة الفوقانيه. كنجي لهاد الخويط كنبدا نحبك عليه حتى كنعمرو عاود واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة. ومن بعد غنضرب كيبقاو جوج ديال الغريزات نضرب فيهم هيدا، غنضرب دابا في الثوب وغنرجع في هاد أربعة الغريزات، واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. نعمل غرزة في الثوب ونطلع دابا في الغرزة الأولية والثانية والثالثة. من بعد نبدا نحسب عاود من هنا، واحد، جوج، ثلاثة، ها أربعة. ندخل الإبرة هنا ونخرجها في اللي بغرطة من هاد الاتجاه هيدا ملي كنجبد هاد الحرير هذا كنطلعو فوق هيدا كنرجع نهبطو، كنجي لهاد الرويس هذا ديال الإبرة هنايا كنبدا نحبك به هاد الخويط هيدا، الحبكة الاولية، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، حتى كنعمرو كامل. جاوني هنايا خمسة الحبيكات. من بعد ما درت هاد خمسة الحبيكات غنجي لهاد الغريزة هادي الاخريه وكنضرب فيها هيدا، كنعمل غرزه في الثوب كنرجع في هاد أربعة الغريزات، واحد، جوج، ثلاثة، ها أربعة. دابا غنعمل غرزة في الثوب، وبهاد الغرزة هادي اللي غنعمل غنبدا نحسب بها أربعة الصفوفة اللي غنخدمو برندة حسبية. دابا انا هاد الغرزة هي اللي نحسب بها الصف الاول. نعمل غرزة في الثوب، ونضرب عاود نرجع هاد أربعة ديال الغريزات. نعمل دابا غرزة في الثوب، وهاد الغرزة هادي هي اللي غنحسب بها الصف الثاني اللي غنخدمو برندة حسبية. دابا انا هيدا غنبقى مستمرة حتى نشكل أربعة صفوفة برندة حسبية بهاد اللون هذا احمر، ونرجع لكم باش نكمل معكم الخدمة. انا دابا رجعت لكم من بعد ما كملت الخدمة هاد أربعة صفوفة برندة حسبية هنايا. دابا هاد الحرير هذا غنحيدو هيدا من الابره، وغنجيب هاد الحرير اللي كان عندي مخبع من تحت الخدمة، هو هذا اللي ساليت به الخدمة هنايا وبقى عندي طويل. دابا غنستعملو هنايا هيدا، غنمشي هيدا وغنخدم به. ها فينا غنعمل غرزه في الثوب وغنخدم على هاد اللون هذا احمر، هيدا غنخدم على هاد اللون هذا احمر بهاد الطريقة هادي. دابا غنطلع في الغرزه الاولية، والثانية، الثالثه. نعاود دابا نحسب من هنا 1 2 3 4، ندخل اليبره هنايا ونخرجو في اللي ورده هايدا، ونعلي الحرير نتاعي ونردو على الصبيع ديال يدي هايدا، ونبدا نحبك على هاد الخويط بهاد الرويط هذا اليبره اللي كندخلو فيه الحرير هايدا. نحبك ليا ها 2 ها 3 4 5 ها 6. انا حبكت هنا 6 د الحبيكات. دابا نجي لهاد الغرزه هذه الاخريه هنا ونضرب فيها هيدا، ونعمل غرزه في الثوب ونرجع هاد الغريزات 1 ها 2 ها 3 ها 4. نخدم غريزة اخرى في الثوب فوق هاد الحرير هذا الاحمر. نضرب الغرزه الاوليه والثانية ونحسب عاود، ونحسب دابا من هنا 1 2 3 4، ندخل اليبره هنايا ونخرج في الغرزه هايدا. هكذا، ونرد هاد الحريده فوق ونرد على الصبيع ديالي ونحبك هنايا على هاد الخويط. كنبقى كنحبك حتى كنعمر هاد الخويط هذا كامل. من بعد ملي كنعمرو كيبقاو لي هنا 2 د الغريزات، ها وحده ها 2، كنضرب فيهم هيدا، كنعمل غرزه في الثوب، كنرجع في هاد 4 د الغريزات، 1 ها 2 ها 3 ها 4. وهذا دابا هاد الخويط هذا احمر كنخبعو من تحت الخدمة، كنخليه راه هيدا من تحت وكنضرب في الثوب هيدا. دابا غنضرب الغرزه الاولية ونحسب من هنا 1 2 3 4، وندخل اليبره هنا ونخرجو في اللي بغرطه. هيدا، ونجبد. من بعد هاد الخويط كنعليهم فوق، كنردو على الصبيع ديال يدي، كنبدا نحبك على هاد الخويط هذا هيدا حتى كنعمرو عاود كامل. ومن بعد ما كنحبك على هاد الخويط هاد الحبيكات هادو وكنعمرو، من بعد كتبقى لي هنايا 3 د الغريزات كنضرب فيهم 1 ها 2 ها 3، كنعمل غرزه في الثوب. وكنرجع نطلع في هاد 4 ديال الغريزات. كنعمل غرزه في الثوب، نحيدو. ودابا عندنا نحسب من هاد الغريزة هادي اللي ملصقه في الثوب، 1 2 3 4. داخله هنا اليبره كنخرجها في هاد الغريزة اللي بغرتها هيدا. من بعد كنجيب هاد الحرير كنلويه على الصبيعه ديال هيدا، كنجي لهاد الخيط وكنبدا عاود نحبك عليه. تنعمرو كامل بالحبيبات. انا عاود دابا عمرته، غنجي وغنضرب 4 الغريزات، 1 2 3 4، ونعمل غرزة في الثوب ونرجع في هاد 4 الغريزات. وهيدا انت هنا كتشوف كيفاش جات هاد الزواقه. دابا عاود غنعمل غرزه في الثوب، وهاد الغرزه هادي اللي غنعمل دابا في الثوب غنبدا نحسب منها 4 د الصفوفه اللي غنخدمو برنده حسبيه. هيدا ودابا غنعمل غرزه في الثوب عاود، وهاد الغرزه هادي اللي عملت غنحسب بها عاود الصف الثاني اللي غنخدمو برنده حسبيه. دابا انا غنكمل هنايا 4 الصفوفه برنده حسبيه ونرجع لكم. انا نكمل دابا هاد 4 الصفوفه هنايا بهاد اللون هذا كريمة. هنا صافي ساليت الخدمة بهاد اللون كريمة، وفي نفس الوقت هو الحرير التسلالي. دخلو هيدا في وسط الثوب، من بعد غنقطعو ونجيب هاد الحرير هذا احمر اللي باقي عندي طويل كنت كنخدم به هنايا، ها هو غنجي وغنخدم به هيدا، وغنعمل غرزه في الثوب. دابا هنا الخدمة غتبدا كتعاود، نعمل غرزه في الثوب. دابا هنا غنخدم باللون الاحمر في هذا الموطع هذا بنفس الطريقة اللي خدمت بها هنايا، حيت الخدمة كتعاود. كيف خدمت دخلت اللون الاحمر هنايا وخدمت هاد الخدمة هذه باللون الاحمر هنا، غنعاودها ها فينا نيشان. هيا عملت غرزه في الثوب، غنبدا نحسب من هاد الغريزة هذه 1 2 3 4، غندخل اليبره هنا ونخرجها في اللي بغرطه هيدا، وعاد الحرير هذا عرض الجهة الفوقانيه وغنلويه على الصبيع ديال يدي، وغنبدا كنحبك على هذا اللون هذا على هذا الخويط. 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6. كنبقى كنحبك حتى كنعمر هاد الخويط. ها 8. دابا ها انا حبكت هاد الحبيكات هنايا. دابا عاود مني نكملو ها بحال هيدا، غنجي ونضرب في هاد 4 الغريزات. هيدا 1 2 3. 4. نعمل غرزة في الثوب ونرجع في هاد 4 د الغريزات، 1 2 ها 3 ها 4. ونعمل غرزة في الثوب هيدا، ونضرب في الغرزة الأولية. عاود نبدا نحسب من تحت 4 د الغريزات هيدا، وندخل الإبرة ونخرجها اللي بغرتها. ودابا غنبقى هيدا مستمرة كنخدم بهذا اللون هذا احمر بنفس الطريقة اللي خدمت بها هنايا. مني نكمل بهذا اللون احمر، عاود من موراها غندخل اللون كريمة بحال اللي دخلته. عاود هنا من مورا هاد اللون الاحمر اللي خدمته هنا، عاود غنخدمو هنا، حيت دابا هاد الخدمة كتبقى كتعاود. دابا انا هنايا كنخدم اللون الاحمر، كنخدم هاد الخدمة اللي كنخدمها هنا بنفس الطريقة، نفس الخدمة اللي خدمتها هنا في هاد الموطع هذا بهاد اللون هذا احمر. عاود مني نكمل من هاد اللون احمر الخدمة فينا، غنجيب موراها اللون كريمة. عاود غنخدم اللون كريمة هنا فوق هاد الاحمر هذا اللي كنخدم به بنفس الطريقة اللي خدمت كريمة هنايا، يعني بنفس الطريقة ديال الخدمة اللي خدمتها هنايا باللون كريمة. وهيدا كتبقى ماشية الخدمة كتعاود بنفس الطريقة اللي تبعتوها معايا هنايا، حيت دابا هنا خدمت بحمر من موراها كريمة، عاود دابا غنخدم بحمر بنفس الخدمة اللي خدمتها هنايا. او مني نكمل باللون الاحمر غنخدم من فوق منه او باللون كريمة بنفس الطريقة اللي خدمت هنا، وهي ماشية الخدمة كتعاود بهذه الطريقة هذه. وهذا هو الدرس ديال اليوم، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ما تبخلوش عليا بالتعليق ديالكم واللايكات، وتشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم جديد. السلام عليكم، واستنوا ان شاء الله في درس جديد.